امجد، هذا علاء شلون قلب الموضوع؟ والله سجاد، انا مثلك حاير. بس هو ترى راح يعرف، احنا خلينا نقول له ونسد الموضوع. سجاد، انا ما لي علاقة تقول. بس انت وياي. يا انا وياك. بس هو تعال، هو حساس خاصة من هذا الموضوع. الليلة إحساسي غريب، عاشق بنت وجيد. شباب، رقمتها وحبيتها، آخ حياتي انتي. علاء، اريد اقول لك شيء بس محتار شلون اوصلك احكي. اياه. حبيبي، اليوم فرحان اني وكل شيء استقبل. امجد، فرحان هذا اليوم. ترى قلقتني، احكي شكو. ما اعرف علاء شلون اوصل لك الموضوع، ما اعرف. استغفر الله، ابويا مات؟ لا. شنو هو؟ احكي شكو، مو ماتت؟ ماكو علاء. احكي شكو. امجد، ترى قلقتوني، احكي صار، رسبت الامتحان؟ لا. احكي شكو، احكي شكو. علاوي. احكي. امي. ايش فيها امي؟ سوت مرقة الشجر. علاوي، سجاد، علاوي. على من؟ قلنا تخبط، قلنا صخر، ولا ما تلك الكوارث. يلا. ما اعرف علاوي، ما اعرف. عيد عيد عيد. شنو هيك وانت ما قايم؟ شنو هيك وانت ما قايم؟ هيك مسويتها وما قايم؟ لا تقلق. السلام عليكم، احب احييكم واسالكم. برنامج وياك وين؟ اي حبيبي. ما اصدق، والله مالي ما اصدق، انت جايب نفسك. اي حبيبي. احبكم والقران. فدوى أحبكم. قلبك، فدوى قلبك. كلش حبيبي. احبك. انت مشترك بالقناة اكيد ومفعل الجرس؟ لا والله، قلت لك اشترك ومردوده وما اشتركت. انت اهل التعليقات اللي تقول مردودة وما مشترك بالقناه. يلا منا، يلا يلا. انا على الابو هيك متابعين. حبايبي، اتمنى انه تشتركون بالقناة وتفعلون السلام عليكم. عليكم السلام. علاوي. ها. انت برنامج وين؟ وانت ايش فيك عصبي؟ اخر شيء. ايش فيك ايش فيك ايش فيك؟ جبت بيوتنا انت. ليش؟ سمعت ولا لا؟ بس أقول. جبت بيوتنا. انت مشترك بالقناة ولا لا؟ لا، ما مشترك. شنو ما مشترك ما بالقناة؟ مشترك. شنو عصبي على روحك؟ عصبي على روحك، ما مشترك بالقناة. والله اللي ما يشترك بالقناة ويفعل.